السلام عليكم البنات، كلشي بخير؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ هانيين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غنقدم معكم واحد الديسير اللي هو بسيط، يعني بمكونات بسيطه ورائع جدا جدا جدا. انا دابا بعد ما تغديت جا في بالي انني نديرو، قلت علاش لا ما نشاركوش معكم. مهم ماشي فيه مكونات بزاف، يعني هو ساهل، يعني مكونات بسيطه. اننا نحتاج جوج تفاحات، واللي بغى يدير كثر ممكن على حسب عدد الاشخاص اللي عندكم في الدار. انا غندير جوج. 150 غرام ديال القرقاع اللي هو الجوز. يعني نتوما غادي ديروا، انا على حساب جوج تفاحات غادي ندير 150 غرام. نتوما على حساب عدد التفاحات اللي غادي ديروا يعني تضاعفوا الكميه. وكنحتاج الكريم، هاد لا كريم هادي هي واجده جاهزه وداكشي. المهم نبداو على بركه الله بلا ما نطول عليكم كثرت بلا بلا. هنا البنات قشرت هذوك التفاحات، حيدت ليهم اللب ديالهم بحال هكا، ومن بعد غادي نديرهم في الماء يتسلقوا في الماء هكا يتسلقوا، وكل شويه نقلبهم. انا كنشد هذاك الخليط، هذاك عفوا هذاك الكركاع اللي عندي، كنديرو هنا. وملي كيبدا يغلي لي الماء اللي فيه التفاح كما كنهز منه شويه وكنخلط به هذا العجين، نهز منه شويه نخلط به هذا العجين باش ندير منها عجين باش نقدر نعمرها في هذا التفاح هذا. هنا كما كتشوفوا البنات بدا كيغلي لي الماء، وكنقلب التفاح شوي بشوي، ما نخليش حتى يطيب مزيان يولي هذا ولا رطب، لا نطيب شويه وصافي. دابا من حد الماء كيغلي ليا نهز شويه د الماء نخلط به العجين، نخلط به هذا القرقاع هذا باش يولي ليا عجين. بحال هكا شفتوا ولا عجين. مكنكثروش الماء، غير يولي لنا عجين صافي نحيدوه. هنا غنبقى نقلب شويه بشويه باش ما يتفتوش ليا يوليو معجنين حتى هما، شويه صافي. دابا نقدر نطفي عليهم صافي، دابا مزيان. دابا غنطفي عليهم وغادي نصفيهم، ومن بعد غادي نوريكم اش غادي ندير. هنا البنات بعد ما صفيتهم ها هما، دابا غادي نبدا في الحشو غنعمرهم. من بعد ما درت ديك العجينه بحال هكا غادي نزيد عليها شويه لاكريم على حسب الحلاوه اللي عندك، الحلاوه اللي بغيتي. كاين اللي كيبغي الحلاوه، كاين اللي ما كيبغيها. نزيد منها شويه نخلط مزيان. بدل يعني ما تزيدي السكر او هذا، كتزيدي من هاد لاكريم هذه كتجي بنينه. لاكريم هي الحشوه هي هذه، غنعمرها في هذا اللي سميتو عليه، في هاد التفاحات.
هنا البنات بعد ما عمرتهم غادي ندير لهم هكا. بعد ندير عليهم واحد شويه من هاد من الزبيب والمقرقاع مهرمش صافي. وهذا هو الشكل النهائي. الى عجبكم ما تنساوش ديروا لي لايك وتشتركوا في القناه ديالي باش نوصل لكم اي حاجه كنديرها في الدار ديالي نشاركها معكم. وكنشكر البنات اللي دخلوا عندي وشاركوا في القناه ديالي من امريكا من بزاف البلدان، كنشكرهم بزاف بزاف بزاف. وتحيه لكم وكنتمنى تبقاو في الف خير وسلامه ان شاء الله. ها سلامه.